بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نتعرفوا على لا سوغي، نشوفوا المواصفات ديال لا سوغي، لي بوطون ديال لا سوغي والاستعمالات ديال لا سوغي. اول شيء كنتمنى من اي واحد ما مشترك في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. وهيا بنا لنبدأ. اولا كنا هضرنا في الفيديو اللي داز على لانفورماتيك، وكنا غنبداو بالانتروداكسيون، الوورد، الاكسل، باوربوينت، الاكسس، الاوتلوك وطرق الربح من الانترنت. بالنسبه للانتروداكسيون شفنا فيها التعريف ديال الانفورماتيك، سيستم انفورماتيك، والانقسامات ديال السيستم انفورماتيك. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا سوغي. بالنسبه للا سوغي، la souris c'est une périphérique de pointage qui se relie à l'ordinateur et la souris permet de déplacer le curseur, c'est-à-dire la flèche, à l'écran. Il existe deux souris avec ou sans fil. يعني شنو كنقصد؟ كنقصد باللي لا سوغي هي واحد الجهاز مرتبط بالحاسوب، كيمكننا من تحريك السهم على شاشة الحاسوب. وكاين لا سوغي بالكابل وكاين لا سوغي بلا كابل، يعني بلوتوث. يعني لا سوغي غنلقاوها بالكابل اللي هي هادي، كاينه لا سوغي بلا كابل اللي هي هادي يعني بلوتوث. بالنسبه للا سوغي افيك كابل، عندنا لا سوغي يو اس بي اللي هي هادي وهذا هو لومبلاسمون ديالها، وعندنا لا سوغي بي اس 2 هي هادي لا سوغي بي اس 2 وهذا لومبلاسمون ديالها. بالنسبه للا سوغي بي اس 2 غالبا كتكون غير في ديك البيسيات القدام، بيسي بيرو، ما كتكونش في بيسي بورطابل، كتكون في بيسي بيرو القدام. يعني حاليا جداد كلهم غتلقاهم يو اس بي. من بعد عندنا لي بوطون دو لا سوغي، عندنا كنلقاو بوطون droit اللي هو هذا، عندنا بوطون غوش كما كتشوفوا هو هذا، عندنا كذلك لا موليت او لا غوليت. عندها جوج سميات، اما كنلقاوها لا موليت او لا غوليت. هاد لا موليت او لا غوليت ماشي هي غير واحد العجله كتحرك، هي كذلك كاينه بوطون يعني لك تكليك عليها، وحنا غنشوفوا الادوار ديالها. عندنا اول كليك اللي هي كليك دغوا يعني بوطون دغوا. فاش كنكليك على بوطون دغوا شنو كدير؟ يعني بيرمي دافيشي ان موني كونتكستيال بحال هكا. الا درت بوطون دغوا كيعطيني هاد الموني هذا كيتسمى موني كونتكستيال. يعني في حاله الا كان عندي شي دوسي درت بوطون دغوا شنو غنلقى اوفرير، كوبي، ديبلاسي، كولي، بروبريتي، غونومي، بزاف ديال الاختيارات. داك الموني كيتسمى موني كونتكستيال. بالنسبه كليك غوش يعني بوطون غوش، كليك غوش عندنا الا درت ان كليك permet d'activer les éléments pointés par le curseur de la souris. يعني كتسيليكسيوني ان كليك كتسيليكسيوني. عندنا دوبل كليك رابيدمون، الا درت دوبل كليك رابيدمون بحال درت اوفغير، بحال درت بوطون droit اوفغير، يعني دوبل كليك رابيدمون كدير اوفغير. سي لو بوطون لو بلي يوتيليزي، يعني هاد البوطون غوش هي الاكثر استعمالا. من بعد عندنا لا موليت او لا غوليت. هاد لا موليت شنو كدير؟ permet de faire défiler le contenu d'une page lorsque ce contenu est long. يعني الا كان عندنا واحد لو دوكيمون كبير بزاف باش نديبلاصا فيه، يعني باش نهبط للتالي ولا نطلع للاول، باش كنحرك داك العجله لا موليت، يعني كنحركها سواء للاعلى او للاسفل باش كيمكن لي نتحرك في داك لو دوكيمون. بالنسبه للاستعمال الثاني ديالها لا موليت بليس كونترول زوم افو زوم اغيير، يعني الا كنت يعني بغيت نقرب او نبعد كنكليكي على كونترول بليس كنحرك داك العجله ديال لا موليت او لا غوليت. غادي نشوفوا هادشي كامل تطبيقيا. عندنا واحد الدوسي هنا بالنسبه لان كليك، يعني كليك دغوا بيرمي دافيشي ان موني كونتكستيال. يعني الا مشيت لهاد الدوسي مثلا احمد درت بوطون دغوا كيعطيني هاد الموني، هذا الموني كيتسمى موني كونتكستيال. بالنسبه الى عزلت مثلا شي بي دي اف اللي هو هذا تي بي نيميرو 1 كيعطيني هاد الموني كتسمى موني كونتكستيال. مزيان دوزو. بالنسبه لكليك غوش،
un clic permet d'activer les éléments pointés par le curseur de la souris. يعني في حالة إلا كليكيت ان كليك بوطون غوش كتسيليكسيوني. دابا كليكت لهاد الدوسي بي دي اف تسيليكسيونا بي دي اف. الا بغيت نسيليكسيوني هاد تي بي ا كنكليكي على تي بي ا، يعني ان كليك كتسيليكسيوني. ولكن الا درت هنا دوبل كليك غابيدمون، دوبل كليك غابيدمون، يعني خصنا نحاولوا نركزوا في هاد غابيدمون، يعني دوبل كليك، ما ديرش كليك الاول وتسنى ودير كليك الثاني، يعني دوبل كليك غابيدمون. مثلا ناخذوا هاد الورد الا درت دوبل كليك غابيدمون شنو غيوقع؟ غيدير اوفغير. ندوزو لهاد احمد دوبل كليك رابيدمون اوفغير، يعني اي دوسي عزلته هنا ودرت دوبل كليك رابيدمون اجي تعلم دوبل كليك رابيدمون كيدير اوفغير. فعط ما ندير هنا بوطون دغوا اوفغير كيمكن لي ندير غير دوبل كليك رابيدمون. كنظن هذه واضحه. سي لو بوطون لي بلي اوتيليزيني، هاد البوطون غوش هي الاكثر استعمالا في لي بوطون كاملين. مزيان. عندنا هنا la molette. شنو قلنا اولا؟ permet de faire défiler le contenu d'une page lorsque ce contenu est long. يعني في حالة إلا كان ناخدو هاد الورد هذا، يعني هاد الورد هذا كبير بزاف، يعني لا بغيت نهبط للتالي شنو خصني ندير؟ خصني نحرك لا موليت، كنحركها بحال هكا للاسفل او لا للاعلى. هذا هو الاستعمال الاول. بالنسبه للاستعمال الثاني، لا موليت بليس كونترول بور زوم افون اي زوم اريير. يعني نرجع لهاد الورد هذا نيت، كما كتشوفوا هاد الكتابه كتبان لي صغيره شويه، بغيت ندير زوم افون من بعد ندير زوم اريير، كنكليك على كونترول، نبقى بارك على كونترول ونحرك لا موليت، نحرك هاد العجله ديال لا موليت كيدير لي زوم اريير، الاتجاه المعاكس كيدير لنا زوم افون. كنظن واضح. مزيان. دابا غادي نشوفوا مجموعه من الاستعمالات اللي الاغلبيه ما كيعرفهمش على لا سوري. مزيان. عندنا هذا الموقع هذا اللي هو ويكيبيديا، انا درت هنا مروك. في حاله الا بغيت نزومي في هذا السيت هذا شنو كندير؟ كنكليك على كونترول، كنبقى بارك على كونترول وكندير زوم افون، كنحرك بلا سوري. اين فوا كنحرك، شوفوا معايا هنا وصلت ل 500. اين فوا نطلق من كونترول غيولي داكشي كبير بزاف. الا بغيت نرجع كيمكن لي نكليك على كونترول ونبقى نحرك لا مولات لاتجاه معاكس، او لا ممكن كليكي على كونترول زيرو. اون فوا نكليك على كونترول زيرو كما كتشوفوا ولات يعني لا طاي العاديه ديالها. مزيان. يعني كونترول بليس زيرو. في حال هنا هاد الدار البيضاء بغيت نقرا عليها، لا هاد الدار البيضاء الاغلبيه شنو كنديرو بوطون دوا اوفغير لو ليان دون ان نوفيل اونغلي، بحال هكا كما كتشوفوا كيبان ليا هنا نوفيل اونغلي، يعني هذا هو الدار البيضاء. ممكن في عوض ما ندير هاد الخطوات هادو بجوج يمكن لي ندير ان كليك افيك لا بوطون لا موليت، يعني كليك، يعني ما غاديش نحرك لا موليت سواء للاعلى او للاسفل، غنكليكي على لا موليت ان كليك غيدير لنا هاد نوفيل اونغلي. هنا كاين استعمال واحد اخر اللي كنخدموا به في لا سوغي، في حاله الا بغيت نسيليكسيوني كنكون نسيليكسيوني هنا برومييرمون كنمشي كنعزل اي مو بغيت، مثلا بغيت حد هنا كندير فلاش شيفت، كنكليك على شيفت ونكليكي بلا سوغي بوطون غوش كيتسيليكسيونا هاد الفقره هادي كامله. مثلا غنعاود الا بغيت غادي نعاود من هنا ناخذ هاد المغرب، غنسيليكسيوني المغرب بحال هكا. انا بغيت نوقف هنا كنكليكي على شيفت ونكليكي في هاد البلاصه هادي وغيتسيليكسيونا هاد البارتي هادي كامله. من بعد كاين واحد الاستعمال واحد اخر اللي الاغلبيه ما كيستعملوش اللي هو شيفت. هاد الدوسي هذا الا درت بوطون دغوا كيعطيني هاد الموني كونتكستويال هادي، ولكن غير صغير. في حاله الا بغيت بزاف ديال الاختيارات في هاد الموني كونتكستويال شنو غندير؟ نكليكي على شيفت، كنبقى بارك على شيفت، عاد كندير بوطون دغوا. الشي راه هاد القائمه ولات كبر من الاولى. نعاود شوفوا الاولى كي غتكون وصلت هنا كما كتشوفوا. الا درت شيفت عاد درت بوطون دغوا يعني بزاف ديال الاختيارات تزادوا، يعني ما كانوش. مزيان. من بعد غادي نشوفوا كيفاش ندير كوبي كولي بلا سوغي. كوبي كولي بحال هاد الدوسي هذا كما كتشوفي الدوسي، انا بغيت ندخلو لهاد الدوسي باوربوينت كيمكن لي نجليسي ان فوا نجليسي شنو كيعطيني؟ ديبلاسي. مزيان. هي ديبلاسي غادي نرجعو. في حالة الا بغيت ندير كوبي شنو غندير؟ نكليك على كونترول عاد نجليسي كونترول اونجليسي شنو كيعطيني؟ كوبي. مزيان. يعني كناخذ نسخه. ولكن الا بغيت انا ندير كوبي راكورسي، يعني ناخذ غير الراكورسي ديال هذا كوبي راكورسي،
شنو غندير؟ كولي راكورسي، عفوا كولي راكورسي. كنكليكي على الت، لا توش الت، عاد نكليكي اونجليسي، يعني كنكليكي على الت عاد انجليسي. مثلا هاد نوفو دوسي كنكليكي على الت اونجليسي يعطيني كولي راكورسي. هاد كولي راكورسي يعني بحال هو نسخة على هاد الدوسي هذا. اي حاجة خدمتها في هاد الدوسي راكورسي غتبان في هذا، ولكن ان فوا نسبريمي الاصلي هذا ما غاديش يولي خدام، ما غاديش يبقى خدام. كنظن واضح. هذا هو الاستعمال ديال لا سوري، وكنظن الاغلبيه ما كيعرفهمش. هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى من اي واحد شاهد هذا الفيديو يشارك في القناه ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.